السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيك يا قمر؟ عامل ايه؟ وحشتني جدا من الحلقه اللي فاتت. الحلقه اللي فاتت كنا بنتكلم في ايه؟ كنا بنتكلم ان في ناس في وسطينا في الزمن اللي انت شايفه مش لطيف ده، ربنا سبحانه وتعالى قال عنهم كده في القران رضي الله عنهم ورضوا عنه. قال عنهم كده في القران. مين دول؟ دول الناس اللي ربنا سبحانه وتعالى قال عنهم في سوره التوبه، زي ما قلنا المره اللي فاتت برضه. ما هو انت لو بترجع للحلقات هتتبسط والله، بس المهم هقول لك تاني عادي. قال عنهم في القرآن في سورة التوبة بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فمعنى كده إن اللي عمل زي الصحابة مهاجرين وأنصار هيبقى الله تعالى يرضى عنه. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. قول آمين. قول آمين. صلوا بينا على النبي صلى الله عليه وسلم. صلي بينا على النبي صلى الله عليه وسلم. المهم، المشكله بقى ان انت دلوقتي فاكرني هقول لك تعالى بقى نقول الذكر الفلاني ونصلي ركعتين الفلانيين في الوقت الفلاني وبالصيغه الفلانيه تقول كذا وتتصدق بفلوس قد كذا وتعمل جدول كده. فالجدول ده هو ده بقى اللي يخليك ايه؟ رضي الله عنك ورضيت عنه سبحانه وتعالى. لا، مش عشان حاجه، عشان ما بتمشيش كده. مش عشان حاجه، ما بتمشيش كده عشان انا وحضرتك محتاجين يعني يبقى عندنا اصلا اساس. فخلينا نبدا من تحت خالص، من هنا كده. مش عارف انزل اكتر من كده بصراحه. المهم، خلينا نبدا من تحت خالص. هسالك سؤال. انا بقول لك ان غالبا 90% مننا ما حدش فينا ساله لنفسه، واللي ساله لنفسه قليلين يعني. ربنا يجعلنا من اللي بيتدبروا القران. هو حضرتك انا وانت بنصلي ليه؟ طبعا دلوقتي فاكرني هكلمك عن الصلاه. لا، الصلاه دي لها موضوع تاني خالص، بس خلينا يعني نوصل لنقطه تانية خالص. وانا وانت بنصلي ليه؟ هتقول عشان نعبد ربنا. هقول لك ربنا مش محتاج عبادتك. ربنا سبحانه مش محتاج العالم دي كلها. لو كل الناس عملوا كويس على اتقى رجل قلب رجل فيكم، يعني احسن واحد عمل احسن حاجه كلنا بقينا زيه، ربنا سبحانه ما ننفعوش بحاجه خالص. واوحش واحد عمل اوحش حاجات في العالم كلنا بقينا زيه، ربنا يعافينا، ربنا سبحانه ولا نضره في شيء. فربنا سبحانه وتعالى مش محتاج مني عبادتي وعبادتك خالص، هو عبادتك دي ليك. خليني اقول لك ليه في عجاله، بس هناخد نص الموضوع النهارده. في آية في الفاتحة اللي هي أول صفحة بعد الجلد دي، بتقول لك كده، وأنا عارف إنك فاهم معناها. بتقول لك مالكي يوم الدين، صاحب يوم الدين. ربنا سبحانه وتعالى صاحب يوم الدين. حلو جدا. ويوم الدين هو يوم القيامة. حلو جدا. السؤال بقى هنا اللي أنت لسه ما سألتوش لنفسك لحد دلوقتي لسه ما سألتوش لنفسك. أنا مش عارف إزاي، بس عادي، أنا جاي أقول لك أهو. احنا بنقف قدام ربنا سبحانه وتعالى 5 مرات في اليوم نقول الايه دي، الجمله دي بالظبط 17 مره في اليوم لو انا بقف الفروض بس. ولو عندي ورد قران فاكيد بقراها. بس انت لسه ما سالتش نفسك، هو اللي يرجع لملك يوم الدين مش مع دين، مع ايه؟ تاني سؤال صعب. دلوقتي انا وانت هنرجع لملك يوم الدين، صح؟ طيب، واللي يرجع لملك يوم الدين مش معاه دين، معاه ايه؟ ايوه صح، انا عارف انك بتعرف تجمع وتطرح. فنشيل الدين من الدين يطلع 0، صح؟ معهوش حاجه. طب واللي معهوش حاجه ده يشتري الجنب ايه؟ باعماله يا باشا. اعماله دي عملها بايه؟ مش بالدين. المثال بالظبط كأن واحد مدير شركه راح مودي موظف لفرع التاني يجيب من هناك شيك ب 2 مليون جنيه، فيروح هناك يصرف كل الفلوس اللي اداها له للسفريه وما يجيبش الشيك ويرجع. صدقني انت لو مدير الشركه دي هتعمل منه بسطرمه. وواحد تاني خد الفلوس رايح طلع عينه وعمل مشاكل، بس جاب لك الشيك ورجع. انا بقول لك ان اللي عمل مشاكل ده هتاخد منه الشيك وتقول له شكرا، ولو في شويه مشاكل تقرص ودانه وخلاص وتقول له ما تعملش كده تاني. طيب، فاتفقنا دلوقتي انا وانت ان اللي هيرجع لملك يوم الدين مش مع دين، معهوش حاجه. مع العلم ان انا وانت بنقف نقول الجمله دي 17 مره في اليوم. بالله عليك، هو انا وانت زي ما سالناش نفسنا السؤال ده
ازاي انا ما سالتش نفسي في الجمله بتاعت مالك يوم الدين دي، هو انا لو رجعت يوم الدين، ربنا يعافيني ويعافيك، اللي يرجع لمالك يوم الدين، يوم الدين مش معاه دين، معاه ايه؟ حلو جدا، معهوش حاجه. واللي معهوش حاجه هناك ما يعرفش يشتري الجنه من الاخر. انا هشتريها انت معاك حسنات قد كذا توديك في حته قد كذا، هو دي الشغلانه. حلو. برحمه ربنا برضه، عشان بس ما حدش يقول لي باعمالي، لا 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 لا، مش باعمالك، في الاول وفي الاخر برحمه ربنا، بس درجتك في الجنه باعمالك، بحسناتك قد ايه. المشكله مش في كده، المشكله انت لسه ما سالتش نفسك السؤال المنطقي اللي يجي بعديه على طول. طبيعي جدا انا اسال نفسي بقى السؤال المنطقي في الايه دي اللي في الفاتحه في اول صفحه بعد الجلده، اللي يرجع لملك يوم الدين، يوم الدين مش معاه دين، معهوش حاجه. حلو جدا. طب انا راجع امتى؟ انا ممكن ابقى بكلمك دلوقتي شكرا، وحضرتك انا اسف يعني بتشوف فيديوهات كتير، وكل الفيديوهات وجاءت سكرة الموت بالحق، ويا شفت يا باشا، شفت مات هو وراكع، مات هو بيسرق، مات هو مش عارف ايه. حضرتك ماشي وانت فين؟ يعني هو ده بيحصل له لكن ممكن ما يحصلكش. فانا اسف، انا وانت ممكن نخلص دلوقتي. فالسؤال المنطقي دلوقتي جدا، هو انا دلوقتي معايا دين يكفيني هناك؟ ايوه انا عارف انك تنحت، كل واحد يحسب لنفسه، ما تجيش تقول لي لا وتقول لي وتكتب لي في الكومنتات ما هنعمل ايه. انا اقول لك نعمل ايه بس المره الجايه. فعشان تعرف ايه تعمل المره الجايه، عشان احنا بنبني منين؟ بنبني من تحت. حلو. عشان تعرف تعمل ايه المره الجايه، اعمل شير الفيديو ده، مش عشان حاجه والله، عشان صدقني هتلاقي كل اللي حواليك معظمهم ما حدش سال نفسه السؤال ده. هو اللي يرجع لملك يوم الدين، يوم الدين مش معاه دين، معاه ايه؟ طب انا راجع امتى؟ ممكن اموت دلوقتي وانا معيش دين، تبقى مصيبه وانا وانت مش قادرين نستوعب حجمها. لان انا فاكر ان انا هروح هناك بقى الملائكه بقى، الله انت جيت، انت مسلم، يلا بقى نشوف بقى هنعمل معاك ايه. لا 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 الموضوع هناك كبير قوي، هنتكلم في الموضوع دي كتير بعدين. فصدقني والله العظيم مش عشان حاجه غير عشان تفكر الناس اللي حواليك، عشان يعرف يتابع بعد كده الموضوع هيمشي ازاي، عشان ربنا سبحانه يرضى عننا. اعمل شير للفيديو ده، اعمل له شير. صدقني والله محتاج تسال الناس السؤال ده، مهم جدا، اخواتك واصحابك واهلك وقرايبك، واسال نفسك. واستناني في الحلقه اللي جايه هنتكلم في الموضوع ده كتير، ازاي ربنا سبحانه يرضى عننا. اعمل شير دلوقتي، ما تستناش، ولايك وكومنت وسبسكرايب وفولو، هتلاقيني في كل حته، يعني هتلاقيني في الفيسبوك وانستجرام وتيك توك ويوتيوب، هتلاقيني موجود. اعمل يعني سيرش على هاشتاج معلش هتفرج رضي الله عنهم، اي حاجه، محمود اشرف، اللي انت عايزه. انا والله مش براجل لنفسي، انا فعلا عايزك تبقى كويس. ف هستناك في الحلقه اللي جايه، يعني انا هستناك في الحلقه اللي جايه وهشوف انت عملت ايه، يعني ما انا برضه هشوف هشوف الشير ده راح ولا ما راحش. المره اللي فاتت الدنيا كانت كده، انا مستنيك تعمل شير كويس بقى. اديني خبطت في الكاميرا. انا بحبك يا عمر، هتوحشني لحد الحلقه اللي جايه، اوعى ما تجيش، انا خايف عليك والله، بحبك يا جدع. السلام عليكم يا قمر.